نعم. شو يا زياد؟ خبروني انه مش حابب تتعاون معنا، شو الوضع؟ ما بيمشي الحال، فتش على غيرها. ليك زياد، أنا عم بتعامل معك من باب إنساني. أنت عنا هون بلبنان هي بتروح فيها 20 سنة، بس أنا إذا بتجي لإلي أنا حابب ردك على سوريا، وهنيك أنت أدرى شو معقول يصير فيك. وأنا قلت لك قبل، تعاون معي والحل عندي. طلاق ما رح طلق. ايه على راحتك مثل ما بتحب، أنا بحترم قرارك. خدي. ليش مستعجل علي؟ لأنه ماني حابب خليك عنا وأعلفك كل هالفترة. العلف للحيوانات، أنا مو حيوان. صح، يمكن لازم أعتذر من الحيوانات إنه شبهتهم فيك. ظهري. شو الحل؟ شو الحل لضل عندك؟ خديني. قديش فكرك فيك تضل رابطها وأنت رايح إعدام؟ ما بأثر، تكون كبرت لوقتها، ما بقى حدا يتطلع فيها. ظهري ظهري من هون. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.